فوتوا فوتوا فوتوا. شو صاير معك قيس؟ فوتوا. شو في وشك شو هاي؟ قيس طلع فيي. تأكدت ما في حدا وراكي؟ شي سيارة، شي ضوء، شي شغلة؟ ما في حدا. شو هالحكي هيدا؟ شو صاير معك؟ مشكل مشكل مشكل؟ بلغت الشرطة؟ الشرطة لمين عن مين؟ هول الناس ما بينفع معهم شيء، مش سألانين عن حدا. هول بيدعسوا وبيمشوا. ليش عملوا فيك هيك؟ كأنك ما بتعرفي. عملوا فيي هيك لأني وقفت المحكمة، لأني قلت الحقيقة. هيدا حق الحقيقة. يمكن كان لازم تعتذر على القضية حسب الأصول، ما كان صار فيك هيك قيس. بسيطة. لا مش بسيطة. ما فيني اعتذر، شو هيك؟ اعتذر عن القضية؟ أنا بس شفت الأم. أنت هلأ يمكن معصب وفاير دمك، ما تتهور وما تتصرف كيف ما كان، اسمع مني. حسستيني معصب. أنا بدي آخذ حقي بإيدي. ما تتهور وما تخليهم يجروك على دمار مستقبلك قيس. ما معي، شو خسرت يعني؟ شو بدي أخسر أكثر من اللي خسرته؟ ما فهمت. عن جد إنك كثير عنيد ومتهور. هيك ربتني على الحق.